أمة حلوة تحب الحلوى. هكذا العبارة الشهيرة لوصف العرب ولوصف المسلمين. هي أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم من البداية كده تحب الحلويات، تحب الحاجات الحلوة. وكانوا العرب يفضلون التمر على كل أنواع الفواكه، يعني يحبوا دايما الحاجات المسكرة الحلوة. وكان سيدنا النبي عليه الصلاة والسلام يحب الحلوى ويحب العسل. وسأله مرة ابن عباس قال له: ما هو أفضل الشراب؟ فرد النبي الكريم بعبارته: الحلو البارد، بيقصد العسل. وفضلت حكاية الحلوى دي مع العرب، حبوا الحلوى وعشقوا كل أصناف الحلوى وقعدوا يتفننوا فيها، لدرجة أن في العصر الأموي حصل اختراع مهم جدا بالنسبة للحلوى. اختراع يعني لازم نقف عنده شوية ونعرف جه ازاي، خصوصا ان الدولة الأموية زي ما كلنا عارفين كانت في الشام، في دمشق، ودي بلاد الحلوى من قديم الأزل يعني. والحكاية تبدأ من عند سيدنا معاوية بن أبي سفيان. طبعا الخليفة الأموي الأول استدعى الطبيب بتاعه يتكلم وياه، قال له: شوف والله أنا بطني بتتعب قوي، والصيام ده حاجة صعبة جدا، وفي نهار رمضان بجوع جوع جامد شديد جدا، فشوف لي وصف لي حاجة أكلها في السحور تخليني ما اشعرش بهذا الجوع. رد عليه بقى الطبيب الدمشقي الشهير ابن أثال، قال له: أنت جاي هنا بقى في ملعبنا، احنا في دمشق بقى بلاد الحلويات. فقال: أنا هقول لك على حلوى جميلة ابتكرها صناع الحلوى هنا في دمشق، عبارة عن السمن والطحين والدقيق وخلافه، معمول بطريقة معينة على شكل شعيرات رفيعة جدا، اسمها الكنافة. دي هتاكلها تنبسط منها بالليل، تظبط معاك، تخليك طول النهار ما انت شاعر باي جوع. بسط منها جدا سيدنا معاويه لدرجه ان الكنافه نسبت اليه في هذا الزمن، كانت معروفه باسم كنافه معاويه، يعني خدت شهره ونسبت الى معاويه بن ابي سفيان. كمان يرتبط بالحديث عن الكنافه القطايف، وهي برضو معموله بنفس المكونات تقريبا من الدقيق والعجين والخميرة إلى خلافه، ومعمولة بشكل أنها ملساء وناعمة جدا، ولهذا سميت بالقطائف نسبة إلى القماش القطيفة، يعني هي ناعمة زي القماش القطيفة بالظبط. كل دي ابتكارات حصلت في بلاد الشام، وانتقلت من الشام إلى كل أرجاء العالم الإسلامي. وهنا في مصر بقى في زمن الفاطميين جودنا فيها جامد جدا، وفي طريقة إعدادها. واشتهر بقى الكنفاني أو بائع الكنافة ده يقف في الشارع ويحضرها أمام الناس، وكان يمر عليه المحتسب ده تقدر تقول عليه زي مفتش التموين في هذه العصور الإسلامية، ويراقب الأسعار ويشوف المشاكل اللي في السوق وكده. وكان لما يلاقي كنفاني من دول مغلي السعر على الناس وما بيتقيش ربنا وبتاع، كان يمسكه بقى، بالذات بقى قدام شوية في زمن محمد علي اشتهر محتسب، كان يمسك بائع الكنافة من دول يحطه على الأروانة اللي بيتم التسوية عليها، بتبقى سخينة جدا طبعا كعقاب له عشان يقلل من السعر وما يفتريش على الناس. وعندنا كمان شعر جميل قوي كاتبه أهل مصر للمحتسب، يقولوا له إن بتوع الحلويات مزودين لنا الأسعار في رمضان، وما احناش عارفين ناكل الكنافة والقطايف والزلابية بسبب الغلاء. وبيخاطبوه بايه بقى؟ بالشعر، شعر جميل، لان زي ما بنقول دي حاجات كانت محببه جدا. وكمان في العصر الفاطمي بقى ازدهرت اكتر واكتر، وغالوا فيها وحطوها على موائدهم وباشكال مختلفه، الى حد انك تلاقي في العصر بقى كمان المملوكي علامة كبير زي المؤرخ المصري والفقيه المعروف جلال الدين السيوطي بقيمته وقامته يضع كتاب قد كده عن الكنافة والقطايف، ويسميه منهج اللطائف في الكنافة والقطائف. بيجمع لنا ما قيل في الكنافة والقطايف من النثر والشعر. ده دليل انها حاجة كانت مهمة جدا وما زالت موجودة على كل موائدنا حتى الآن. وبكده نكون اتكلمنا عن الكنافة والقطايف، وضيف ليهم الزلابية، وكان العرب ياكلوا البوظة وياكلوا اللوزنج وأنواع كتير جدا من الحلوى. أمة حلوة تحب الحلوى زي ما قلنا. وبكده نكون قدرنا نغطي مسألة الحلويات في رمضان، وكل سنة وانتم طيبين.